الله أكبر. ما انت بكيش المدرسة ليه؟ مدرسة؟ مفيش، تعبان سلامتك، ألف سلامة. ثانية كده يلا بقى اسحب. ايه ده؟ كتير؟ ايه يا ابني؟ فينك من زمان؟ ما تجيش المدرسة ليه؟ ده احنا بص جالنا حتة مدرسة رسم. انما ايه؟ ميكس جوية. لا تمام، انا باجي، انا تمام، انا هبقى اجي. يلا انت عايز حاجة؟ يلا سلام.
خد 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 خ